بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. بالأيام اللي مضت من ديوان الحربش قضية الميموني والقضية اللي قبلها، لكن اجتمعت جميع الحركات والقوى السياسية في قضية الإيداعات المليونية. الإيداعات جميع الكتل والحركات الشبابية اجتمعت في هذه القضية، ولكن أنا ما أحب أتكلم قبلي عبد الله الشلاعي فيها، لكن عاد دائما كثر ما نتكلم عن الماضي هو يعطل حاضرنا. احنا بنتكلم عن وقتنا الحين، وش المفروض فينا احنا. واحب اذكر كلمه الاستاذ مصطفى يقول: اساس نكبه امتنا في القديم والحديث حكامها الظالمون واذكياؤها المنافقون وعلماؤها الغافلون. ولا بد نعرف جيدا من يعيش في خوف لن يكون حرا ابدا. هذه لازم تكون معلومه في قلب كل كويتي موجود هنا. الان قامت تصير عندنا في الثالثه، الكل اهل الكويت قاعدين يتطلعون الى الدائره الثالثه. شو اللي يخوف الامر؟ مو قضيه حامل قضيه معينه هذا الجاهل يبي يحملها. الخوف ان الحكومه الامر هذا دارسته وفاهمته. قبل كان كلنا بصراحه كنا نعرف دور النائب، من يوصل النائب نعرفه خدمات ووجاهه، غير الامر هذا ما نعرف. الحين الكل بجميع الدوائر على يقين بان دور النائب هو مراقب ومشرع. بيحاولون في الايام الجايه، احنا شفنا الحين خاصه بالتشاوريه اللي طافت، اكثر ناس خدمت ودفعت قعدت في بيوتها، والناس اللي ما خدموا وصلوها الناس. فهم الحين يبون يهلهون بقضيه ثانيه عسى ان يوصل من كانوا يدعمونه، وتصير القضيه يودوننا طال عمرك في موضوع ثاني. هذا بدوي، هذا حضري، هذا سني، هذا شيعي. احنا لابد نكون مهتمين في هذا الامر ونكون على قناعه نتكلم. واحد اثنين، لابد من الشواذ الموجودين. فايامنا احنا الحين باثنين راح نزف 50 رجل للكويت الى قاعه عبد الله السالم. اذا اخترنا صح بعيد، هذا خشمك، هذا اذنك، هذا عينك، ابن عم، اخو، احنا نكون عيننا على الافضليه. وحنا ولله الحمد منهم الدكتور خالد شخير. دكتور خالد شخير شهادتنا فيه مجروحه صراحه، كان وجوده بالساحات وكان رجل متواجد وكان له دور كبير في التجمعات من ساحه الصفاء الى ساحه الاراده، وامر يشكر عليه وفعله وخذه ويستاهل الدكتور خالد. لكن احنا لابد انكم تفهمين باثنين ونحسن الاختيار. اثنين ان وفقنا الله واخذنا اختيار صحيح وفعلي، واخذنا الناس من يمثلوننا باذن الله راح نكون بغنى عن ساحه الاراده وعن ساحه الصفاه. حنا اقسم بالله كل شخص نزل ما نزلها هوايه او حب، لكن نزل من ضروره. ولازم نعرف الايام اللي طافت البعض كان يقول نزولكم الشارع ليش؟ خلاص الحكومه تبي كذا، ما عاد غيرها ما يصير. لكن الحين احنا صرنا على يقين، والما كان ينزل صار على يقين ان ما فوق اراده الامه الا اراده الله سبحانه وتعالى. الحكومه قالت ما راح نحل المجلس مهما كان. واحد قال لي والله من مجلس الوزراء قال والله ما يحلونه، والسبب مسلم البراك واحمد السعدون ما يوصلون هدفهم. لكن وصل هدفهم وحلوا المجلس وللمصلحه العامه. احنا لابد نكون على يقين، متى ما شفنا الكويت بحاجه نكون على يقين بأن نزولنا هو الأساسي، وأن الأمة ستبقى هي مصدر السلطات، وكل إنسان يكون له واجب وطني تجاه وطنه. احنا راح نوصل إن شاء الله بإذن الله اثنين ناس تمثلنا. إن كفونا فهذا احنا اللي نسعى له، وإن ما كفونا احنا راح نكون متواجدين ولا راح نبعد عن الساحة. لكن أنا أقول ليس من الضروري أن يكون كلامي مقبولا، لكن من الضروري أن يكون كلامي صادق معكم. وانا والله ما كلمتكم الا صادق بالاختيار. اثنين لابد نكون صادقين مع انفسنا، ولابد نكون الهم الاول والاخير هو في الوطن. ترى ايامنا الاخيره في الوطن ضعنا. ما قبل اذا طلع خبر عاجل الكل يلتفت يبي يشوف شو الخبر العاجل. الان يطلع خبر عاجل باليوم 7 مرات. خبر عاجل والله بالتلفزيون يطلع 7 مرات ما عاد تنتبه، وكل يوم عن اليوم قضيه ثانيه ضاعت. فاحنا ان شاء الله باذن الله نقول ان الامه هي مصدر السلطات، وان السلطه التشريعيه كل لها الدور. وطبعا كل نائب يبي يتكلم بيقول بحط وبسوي، مو صحيح.
لأن النائب مشرع ومراقب، واللي ينفذ ويسوي الخطة هي الحكومة. حنا نقول لا تقول إن نبي مستشفيات، ولا تقول إن تبي صحة ولا تعليم، لأن الأمر بيد الحكومة وأنت تراقب وتشرع. عطنا المعقول وحدثنا بالعقل حتى نقتنع. حنا نقول لكم يا جماعة والله أمانة، والصوت أمانة، والله إن شاء الله يوصل الأخير بإذن الله، والله يعطيكم العافية. أتمنى في المرحلة الجاية المجلس 2-2 إن شاء الله. رئيس مجلس الوزراء أتمنى مثل ولاية العهد، قبل لا يعين يعرض على مجلس الأمة ويأخذ بالأغلبية. وأتمنى وأتمنى من رئيس الحكومة القادم عدم المشاركة في رئاسة مجلس الأمة، يتركون نواب الأمة يختارون رئيس مجلس الأمة. شكرا.